عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة رقم 721، ونحن في كتاب الحج، وفي مقدمات عن موضوع الحج بنتحدث عن التقوى باعتبار أن هي لب وجوهر العبادات، ومنها عبادة الحج. وقلنا بقى أن التقوى يعني هي أساس كل الرسالات الإلهية، وأن الخطاب بها جاء للبشر جميعا. بس احنا النهاردة والعنوان هو أن أكرمكم عند الله أتقاكم. سنتوقف مع هذه الحقيقة القرآنية، وفيها خطاب الله جل وعلا للناس جميعا: يا أيها الناس إن خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. بالمناسبة يعني هذه الآية ذكرها باراك أوباما لما زار مصر وخطب خطبة في جامعة القاهرة. مين اللي دلوا على الآية ديت؟ يعني بعضهم اتصل بي هنا ولا عايزين آية من القرآن تكون موجودة في الخطاب. فأنا لقيت يعني أهم آية هي قوله جل وعلا: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وفعلا طبعا هو جاه وقالها بالترجمة بتاعتها بالإنجليزي وحازت قبولا. يعني يمكن بعض الناس قال لك يا ده الشيخ أوباما مذاكر القرآن. المهم، هذه الآية طبعا كل القرآن عظيم، لكن الآية دي لم تأخذ حقها من التدبر. فربنا سبحانه وتعالى يخاطب البشر جميعا من أولاد آدم ويقول لهم: يا أيها الناس إنا خلقنا. طبعا هو الخالق وحده، مش هتلاقي واحد يقول والله ده أنا اللي خلق البشر أو أنا خلق السماوات والأرض. لا، هو الخالق هو الله جل وعلا. ما فيش فيه قضية، يعني في قضية واضحة ولا يجادل فيها إلا الحمير. يا ناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى، يعني من آدم وحواء، ومن خلال آدم وحواء يتنوع البشر على حسب اللون، العرق، إلى آخره. إلى يقول وجعلناكم، كلمة جعل دايما بتأتي بعد الخلق، يعني وجعلناكم شعوبا وقبائل. فشعوب وقبائل في اختلاف بقى بين أبناء آدم من حيث الثقافات ومن حيث الألسنة واختلاف ألسنتكم وألوانكم، ومن حيث المستوى الاقتصادي ومن حيث كذا والجغرافيا والتاريخ والحاجات دي كلها. فالاختلاف يعني هو قائم بين البشر، لكن هذا الاختلاف أو الدايفيرستي بتكون يعني إذا أحسن استخدامها تكون قوة. فالمجتمع مثلا في كندا الرئيس بتاعهم يقول لك يعني الدايفيرستي بتدينا قوة، وبتوع نيوزيلندا يقول لك الدايفيرستي أو التنوع بيدينا قوة إذا يعني أحسن استخدام التنوع. فده اللي ربنا قال عليه ويقول لك وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا مش لتقاتلوا. ما هو إساءة التنوع بقى اللي موجود لما يكون في نظام مستبد، أو خاصة إذا كان نظام مستبد يعني يعتمد على دين أرضي كما يحدث في السعودية وفي غيرها وغيرها وغيرها. فالمخالف في الدين والمخالف في المذهب والمخالف في اللون ويضطهد. وده برضه بيحدث في الغرب لما يكون في تعصب ضد المخالف في اللون. مثلا في أمريكا كان تعصب ضد الأمريكان من أصل أفريقي، فلم يستفيدوا بالتنوع. يمكن الغرب ابتدى يفهم هذا، لكن لا يزال ذلك غير مفهوم بالنسبة للشرق يعني. فربنا قال وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا عشان تعرفوا مع بعض. يعني الأبيض يتعرف على الأسود والأحمر يتعرف على البني وهكذا، ويحصل فيه تزاوج. والزواج بينصر يعني بيجيب عناصر جديدة فيها يعني تلقيح للثقافات وكذا وكذا وتقارب وتعارف. ده معنى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إذا احنا كلنا بقى
مهما اختلفت ألواننا، مهما اختلفت ألسنتنا، مهما اختلفت ثقافاتنا، مهما اختلفت عرقياتنا، مهما اختلف مستوانا الاقتصادي، مهما اختلفنا ذكورا وإناثا، لكن احنا كلنا متساوون عند الله جل وعلا. يعني في الدنيا تشريعات بتنزل للجميع. من هو الأكرم بقى؟ الأكرم عند الله يوم القيامة هو الأتقى. إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. هو وحده سبحانه وتعالى العليم، هو وحده سبحانه وتعالى الخبير، هو وحده سبحانه وتعالى الذي يحكم بالعدل يوم القيامة. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. فميزان الحق جل وعلا يوم القيامة ما فيش فيه أبيض وأسود أو أمير أو أجير أو فقير أو غني أو كذا أو كذا أو كذا أو حتى نبي أو غير نبي. ميزان العدل على الجميع، الوزن موازن يعني بالحق وبالقسط سبحانه وتعالى. فبالتالي بقى ده في الآخرة. إذا بقى ما يصحش بقى وإحنا كلنا إخوة أبناء آدم من أب واحد وأم واحدة، مش المفروض احنا بقى نقول لك ده أحسن من ده، إن ده أكرم من ده. لا، الذي يحدد أكرمنا، الذي يحدد من هو الأكرم فينا الله جل وعلا، وسيكون هذا يوم القيامة، لأن الله جل وعلا هو المالك يوم الدين وسبحانه وتعالى هو العليم الخبير. لما يجي واحد بقى ويعمل نفسه إن هو الأحسن، يعني كما يحصل من المستبدين من الجماعة اللي عاملين نفسهم أولياء، اللي عاملين نفسهم أئمة. ربنا سبحانه وتعالى قال فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. ما تعالش تمدح في نفسك. ألم تر الذين يزكون أنفسهم بالله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. فتزكية النفس بالتقوى معناها انعدام التقوى. بالتالي في الحج لابد أن تكون هذه قاعدة إسلامية معروفة، خصوصا وأن الحج اليوم وقد كان فيما مضى يجتمع إليه طوائف الناس، الأبيض والأسود والبني والأصفر وألسنة مختلفة، وكلهم مع بعض في بيت الله الحرام. وفي حقيقة تانية هنتعرض لها بالتفصيل، ان هو الحج لكل البشر، للناس كافة، سواء العاكف فيه والباد. وأذن في الناس بالحج، يعني هو الناس إن خلقناكم من ذكر وأنثى، وأذن في الناس بالحج. فكل البشر الحج متاح لهم جميعا، لأنه هو الله سبحانه وتعالى وجعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. فبالتالي حين يجتمع في الحج الناس من شتى الأرجاء، بس بشرط أن يكونوا مسالمين على حسب الإسلام السلوكي، مش لنا دعوة بالعقيدة بتاعته، العقيدة ده ربنا يحاسب عليها، أهم شيء أن يكون مسالما ومن دخله كان آمنا. بالتالي مع اختلاف الألسنة واختلاف الألوان واختلاف العرقيات إلى آخره، يجمعهم جميعا الإيمان السلوكي والأمن والسلام. من هنا بقى لابد أن يعني يتعرفوا على قوله جل وعلا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فكل واحد منهم بينه وبين نفسه يحاول أن يكون تقيا وأتقى ما يمكن، وده بينه وبين نفسه في تعامله مع ربه جل وعلا. وده بقى حكاية كيف تكون القاعدة القرآنية إن أكرمكم عند الله أتقاكم أساس في موضوع الحج، مع اختلاف كل الناس في الأشكال وفي الألوان، ذكر وأنثى، كبير وصغير، غني وفقير، أمير وسلطان وأجير وإلى آخره، لكن العبرة في التقوى. وأكرمهم عند الله هو من يكون أتقاهم في الحج، ومن يكون أتقاهم إن شاء الله يوم القيامة. ربنا سبحانه وتعالى يجعلنا من المتقين يوم القيامة. وطبعا نذكر
بقول جل وعلا: تلك الجنات التي نورث من عبادنا من كان تقيا. اهلا وسهلا بكم احبتي ورجاكم على القرآن في قناه اهل القرآن في موقع اهل القرآن. لا تنسوا المشاركه بالشير وعليكم السلام.